فما عندنا البيت في الدار مسكرتها، يا بنتي حل، لا تقول لي عندي اوراقي، ما نعرفش شنو الاوراق، homme d'affaires هي ولا شنو، ما نعرفش شنو الاوراق اللي عندها. لا هي مرتك مش في داري، لازم نحوس كيما نحب، ندخل وقت ما نحب، نخرج وقت ما نحب. قالت لك هي معناتها يجي مخر ويبات لبرا، هي تجيب في اصحابها البنات للدار، معناتها فما حوايج معناتها ما تصيرش، تجيب اصحابها البنات فما واحدة من اي شنو مش جابت صاحبتها بنيه للدار؟ اصحابها اي اصحابها البنات. في منهم مرة في سيدي منصور دخلت للدار، مش كبرها، دخلت للدار نلقى صاحبتها تجرب في الدار، بحذاها صاحبتها واحدة اخرى. قل لها لا يوسف الدخان، يوسف دخان عليه. تقول لي واصحابها يتكيفوا في الدار وحاجه عادية. كذاب انت بطلة العالم في الكذب. كأن احنا سامحني، كان داركم ما لقاوش فيك الخير باش نلقى فيك الخير انا. انت منها مرة خرجت نلوج عليك، تدخل لي من الباب تخرج من باب التيلاني، ندخل للدار نلقى داري معبيه بالاولاد. وقت هذه صادق؟ ماجد وجرجور وانيس المجنون، انا جبتهم الكل. نطقتني والله. لا حول ولا قوة. تفاهم معاه. ما عادش تفاهم معاه. وانا اكثر منك. بسم الله حكاية تحكي فيها. والله يا جي طالب ولا مطلوب. ما تكبر عقلك وتقول انا ما حسيتش باش ترجع لي، مش بالسيف عليك يا خويا، قدام 10 ملايين تونسي طلقني ما عادش حاجتي بيك. اش بيك خليتها؟ مش خليتها. لا باش نسالك سؤال يا سي علي. يا بنتي ما تفضل امشي. فما راجل مرته حبلة يقول لها اجري ولا نجري وراك. والله العظيم والله تمشي قدامي من النصريه للقرمده هو يجري والعباد تتفرج. ça va pas la tête بالحق والله. فما راجل يكون في داره ويخرج يبدا يعمل هكا، مش عليه يهز ال coupe. شنيا؟ راجل واحد في داره بحث مرته ويخرج يبدا يعمل هكا. مش normal. يا بشرى يا بشرى والله بشرى لحظة. سي علي لحظة. سي علي يا بشرى. انت تو قلت في قلب تفدليكا، قلت في قلب تفدليكا، اما امور مش بتاع تفدليك. مرة في البحر هذاك معناها حتى الشرطة كانت تشوفنا نبصيو في جرته، هاو معانا ماجد ان شاء الله كان يتفرج فينا ويعرف كلامي صحيح ومعايا في دي، يعمل هكا يخرج اريان من البحر. والله هذه صدقها، هذه مجنونة، هذه والله مجنونة، قسمت بالله مجنونة. ماك تحكي على سبيطار راسي برا مشي اعمل contrôle غادي. والله يا سي علي والله ولدي الغالي والله يعمل طلع تشوف انا مقويني هكا. تو انت جايبتني لهنا لواش؟ باش تضحك باش تخدلك. انت حكيت اللي حبيت وانا زاد عندي ما نحكي. يا بنت الناس عندي ما نقول.